كل حاجة راحت على الفاضي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده الفيديو جزء رقم 7 من جمل مفيدة باللغة الألمانية، وبرضه أقول لكم بعض الكلمات وبعض الصفات المتشابهة باللغة الألمانية هتستخدموها كتير في حياتكم. ويلا بينا ندخل في الموضوع على طول. يلا بينا يلا بينا يلا بينا يلا بينا. أول جملة معانا النهارده وهي إنك لو عاوز تقول لحد إن يعني مثلا الكلام ده ما يهمنيش أو ما يفرقش معايا أو ما يهمنيش أو كده، فتقول له Das ist mir Jacke wie Hose. Das ist mir Jacke wie Hose. ده معناه يعني ما يهمنيش أو ما يفرقش معايا. Das ist mir Jacke wie Hose. Das ist mir Jacke wie Hose. Das ist mir Jacke wie Hose. كل حاجة راحت على الفاضي. Alles für die Katz. لو أنت عاوز تقول كل حاجة راحت على الفاضي فهتقول alles für die Katz. alles für die Katz يعني معناها كل حاجة راحت على الفاضي. alles für die Katz. alles für die Katz. الحاجة اللي بعد كده وهي أنا هقول لك إزاي تستبدل كلمة زي. مثلا لما تقول مثلا في صفة معينة، ده مثلا الصفة دي حاجة كبيرة، يعني مثلا زي alt، أقول لك كلمة معناها أو مثلا زي كالت أو زي فيشتش، فهقول لك معاني بنفس المعنى او كلمات بنفس المعنى بس تستبدل كلمه زي، يعني تشيل كلمه زي. اول حاجه معانا النهارده وهي مثلا لو انت عاوز تقول ده قديمه جدا فهتقول زي الت، فانت ممكن تشيل زي الت دي حط مكانها او الت. او تاني حاجه معانا ممكن مثلا تقول زي غوص، يعني ده كبير جدا، فممكن تستخدمها او تستبدلها بغيزش، بدل زي غوص تقول غيزش. او زي كلاين اللي هو حاجه صغيره جدا فتقول فينيتش، يعني ضئيله، فصغيره جدا او ضئيله، فبدل ما تقول زي كلاين هتقول فينيتش فينيتش. او كمان ممكن تقول زي كالت فتقول ايس كالت، يعني حاجه بارده جدا فتقول دي حاجه متلجه، بدل ما تقول زي كالت هتقول ايس كالت. او مثلا كمان هتقول زي فيشش، يعني حاجه مهمه جدا فهتقول انشايدند، يعني بدل ما تقول ده مهمه جدا قول ده حاجه يعني هي نفس المعنى بس من غير زي. انشايدند بدل ما تقول زي فيشش هتقول انشايدند انشايدند. لو مثلا في اكل عاوز تقول عليه ان هو طعمه حلو جدا او لذيذ جدا فهتقول زي ليكا، بدل ما تقول زي ليكا ممكن تقول كيستلش كيستلش، ده يعني برضه يعني ان هو لذيذ او شهي جدا، بدل ما تقول زي ليكا هتقول كيستلش. الحاجه اللي بعد كده لو انت مثلا يعني منهك جدا او متعب جدا فانت بتقول طبيعي تقول زي ميدا شبين زي ميدا، ممكن تبدل زي ميدا تقول ارشبفت ارشبفت شبين ارشبفت، يعني ارشبفت هياها زي ميدا، بس بدل ما تقول زي ميدا هتقول ارشبفت يعني منهك او متعب جدا. الجمله اللي بعد كده وهي لو انت عاوز تقول لحد انت مثلا لسه ما عندكش خبره او انت ما زلت عندك خبره قليله في الحياه، هتقول له du bist noch grün hinter den Ohren. Du bist noch grün hinter den Ohren. Du bist noch grün hinter den Ohren. يعني انت ما زلت خبرتك قليله في الحياه. Du bist noch grün hinter den Ohren. في النهايه حابب اقول لك ان wer ein Warum zum Leben hat, erträgt fast jedes Wie. Wer ein Warum zum Leben hat, erträgt fast jedes Wie. يعني اللي عنده سبب للحياة أو للعيش يقدر يتحمل كل حاجة. Wer ein Warum zum Leben hat, erträgt fast jedes Wie. ده مثل ألماني بيقولوه هنا، اللي هو اللي عنده سبب للحياة أو للعيش يقدر يتحمل كل حاجة. Wer ein Warum zum Leben hat, erträgt fast jedes Wie. آخر جملة معانا النهاردة وهي Geld regiert die Welt. اللي يعرف معنا الجملة دي يكتبها لنا في الكومنتات. Geld regiert die Welt. كده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. بعض الجمل البسيطة الصفات الصغيرة، وأتمنى تكونوا استفدتوا. ما تنسوش تدعوا لنا دعوة حلوة لو الفيديو عجبكم، وتبعتوا لأي حد بيدرس ألماني أو بيتعلم اللغة الألمانية، وأشوفكم في فيديو جديد.